أزغلو مدباتي إنسا يكتاتلوي إنسا مالت مربب سليا إثيوبيا مالتي ناتي مستولعت تنسيا يوساوسني قلقليو نيس لبون بازانهم سقاب زقلقل زقبرهم مستير ينتري هذاهم كل صراحنا هم يخون كم زفلتنا يوم كنفلطهم ملكتات كنسددينا أبزاد غزياد ما ريدوان حسين تسني لو يسمعن سلازلو أبو زنو حنت هكي أخي حكي ناتو ود بشاشان ريدوان حسين ناس مرات أنا حيتكاس كعلل يبلمو داس حاجة يقرميو تاس مرات بهالكتمام زحلو خمزلوها ستهاي كتاتولو نيرهم يبلمو كلهم بحباري سحقوا لومي ريدوان نعغي حنت زيت فلتا كنقركا نسخان بربتا بالقاطر اسخا فتسلت فتن من باركا مسفلتنا نحنا ابكندي تاروسو سياي يسلكو يزلو نبلنا نسعق كانيرنا كتحلفو زقباكا زي كونس كتحلفو زدلنا يوينا نقرب الكانيرنا مالتي جنرال فيليبوس ولدي يوحنس اب تግራይ አትዩ ትማሊ አተይ ማርያም ማዓቲ اب تግራይ አትዩ ህዝብ ድማ ተሻቂሉ ኢሎሙ ናብዝ ማህበራዊ ሚዲያ ይዛረቡሎ እስከ ንስማዓዮም ያው ጀነራል ፊሊጶስ ይባላል የሻቢያ ጀነራል ነው ትላንትና ሁለት መቀሌ ገብቷል እና እነ ፍሳማንጁስ ምናምን ሁሉ አቀባበል አድርገውለታል እንግዲህ አንድ ሀገር ሉዓላዊነትን በተጻረረ መልኩ የመቀሌ ህዝብ በነገራችን ላይ ትላንት የግንቦት ማርያምን ለማክበር ይሄንን ጉዳይ ሲሰማ በጣም ሲሸበር ነው ያመሸው መቀሌ ሲሸበር ነው ያመሸው محاورات سليا شعبية 10 معلت فلتو إلكان تدمديمكا 10 دقيقة طريقات فلتو زبل به لالو حجد ما خنقركا صمدو ترفت تسميد وزلو مستير كتفلتو فتسيم كازي تتصبيو حدا حق خنقركا تتمكحلو إنسا بترى من إسيات تسر سيروس مستيراتكا متصاوتي يوتيوبرات كنقبرو مخانا أنا كالات ولكا تعدوا زي خفف بالكم ماله تخببت عدد يا خمس قبر حزي هذا زي مستمعه علي ليه عزازي هو بوست وور بوست جينوسايد كم عينة نجار يخصتي زنا يلو أنا قصيلة تنادي ده بقى تنادي ده نمنتهيكم زي كبر زي تحزوه نبلنا أنت يلوم شيء يكون خلت شيء يكون بزيد سوالا بزحات لنا مش خلت شيء نصحه نخن دزيهم زاكل شفاتوس امبلين تيلهم بعد خاص قمت موسى دي ابديو الي هو بوست جينوسايد كومو يخصتي كومو ما انا يلقون ابستفل عليه عالمينا نيل هذه او كلت استفل عليه عالم زلنا حدينا نقصل نور سلو زخنه انت يقصلنا دو نقدفو خنقرفو زقال سوزيون كنقرفو مو كلنا نتعبط فداليم بميديا ون يعللوا لنا بخمزي بتزغبروا وزلو مريت ون ليبا ليبو نعاتهم داخده نقصل نبتن لقوقو يزولان زي خليلكا زي تخلو من محدار زي تخلو لقوقو خوص زبله رئيس زلو عدو زساغر رئيس زلو نخوركمكا بعنجال ود عنجال شو من دا صلمكا مانم هاهتا عفونا خفت زقلنا يريهم يوم نايمانم جذبة مقلدي زخون تعد خساقر زخل نعدو حرر يلزقالس نايمانم جذبة نايمانم لوخ مقلدي زخون كومن داخونا اقرام كوينو هو بولو دا اقلنا هلا بوتي الناس رقن وعلو ليبا ود ليبا تأكيبو عد خساقر يغل حمامي يزيبك ويكم تصاد كان زولو زلو عميسنا دا نوصع عدنا نفرس الموصيناتنا يتصاد كانو أنا يجنكن بتخكل يزارزون علمنا منجرينوسي تخان اللودو يوليلوم سيزار تغطالي تحطو سياني رمقت اللامبارتو لعل علم لعل منجرينون أبناء هو حد سلطان زل على سلطان زنورو جيتاچوي نيكستو دبرتيون مالتي خمايو سو سيفتر اندي تخان زيولو جزاتات جيتاچو لمتايو تنات حاجات لافتي اكسترنالايز زغبر تهزبك من تخفضت ودنس أنا كلا خبل يدلن خافتم صراحة فتصمتي كل التسوات أسمله نيروا تابوتاون تلاش غنيا
ልክዕ ከም ገባር ኢትዮጵያ ብሙሉ ኣፍቱ ደንባ ጥሪት ኣለዋይ ዘዳም ዚ ታይና ንብሎ ዒባ ኣሎ ዓኾር ኣሎ ገለ ኣሎ ሶ እዚ ዝጨኖ ናይ ኣስም ሕሙም ሰብ ኣብ ውሽጠ ይድቅስን ኣብ ደገ እዩ ዝድቅስ ግዴታ ብኡ ምክንያት ኣብ ውሽጠ ይድቅስን ኣብ ደገና ንድቅስ ዝበሎ መራርሓ ነይሮም ሶ እዚኣ እታ ኩነታት እዚኣ እምበር ዛና ዳትኳን ስለ ዝኾነ ይኮነ ዛና ከምዚ ዝኾነት ኮ ህወሓት ንዛና ረሲዓ ኣላማጣ ትኩሕል ስለ ዝነበረት ነላማጣ ትኩሕል ነገር ግን ኣላማጣ እውን ትግራይ ዛና እውን ትግራይ ነገራት ተማዕራሪ ዛና እውን ከመላማጣ ትምዕበለሉ ኩነታት ኣሎ እዩ እንኳዕ እውን ኣላማጣ ማዕበለት ፀገም ይውሉ ግን ካብዚ ዝያዳ ድማ ኣላማጣ ገና ክትምዕብል ኣለዋ ከምኡ ናተይ እምነት ትናይ ጌታቸው ዘራርባ ግን ለህዝቢ ከም ህዝቢ ዘናሹ ኣብ አዲስ አበባ ተኳን ኣሎ የውዛና ጥራሕ ይኮን ሶ እዚ ዘይተገርሐ አዘራርባ ህዝብ ምስ ህዝብ ዘላት ዘረባ ዝተዛረቡ ብዙ ኣስም ነበሮም ሰባት ናይ ግድን ኣብ ዓኮር ዘሎ ቦታ ክድቅሱ የብሎም እዚ ንህዝብ ካ ምጽላእ ገለ ይኮነ ጥዕናኻ ክትሕል ስለ ዘለካ እዩ እዚኣታ ዝነበረት ሓቂ እዚኣ